السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم في حلقة جديدة من حلقات ملعب أفريقيا على الفضائية المصرية. بفكر حضراتكم بميعادنا الأسبوعي الخميس الساعة 12 صباحا من كل أسبوع. كمان تقدروا تتابعوا صفحتنا على الفيسبوك ملعب أفريقيا علشان تعرفوا أهم الأخبار والحصريات والكواليس الخاصة بالأندية والمنتخبات اللي بتشجعوها. أعتقد إن يعني الانترو بتاعي أو البداية بتاعت النهاردة الناس كلها متوقعاها طبعا، لأنه يعني في مصر وفي أفريقيا كلها بالأخص في مصر والمغرب لا صوت يعلو فوق صوت مباراة الأهلي مع الوداد ومباراة الزمالك مع الرجاء المغربي في نصف نهائي البطولة الإفريقية. الأربع فرق جاهزة بشكل كبير جدا، الأربع فرق استعدوا بشكل رائع جدا. هيكون معنا تقرير النهارده عن الفرق وعن الوصول يعني النهارده الحلقة هتبقى فيها كل الكواليس اللي حضرتك محتاجها، يعني من أول ما الأهلي والزمالك طلعوا من مطار القاهرة لحد ما وصلوا المغرب، التدريبات اللي هي أول يوم، لأن طبعا يعني النهارده كل التدريبات فيها سرية تامة للأربع فرق، ما فيش كاميرا تقدر تدخل أي ملعب من أي حتة علشان تقدر تصور أي كواليس، لأن طبعا يعني بطولة تمثل حياة أو موت بالنسبة للمديرين الفنيين الأربعة. الناس كلها كل واحد عنده الحق الكامل ان هو يفوز بهذه المباراة وان هو يفوز ايضا بهذه البطولة، والفرق كلها حظوظها متساوية، يعني الاهلي زي الزمالك زي الرجاء زي الوداد، وكل جمهور يعني في البطولة دي بالاخص كل جمهور هيشاهد المباراة من منزله، لكن كل جمهور واثق بشكل كبير جدا في فريقه ان هو يقدر يحقق هذا اللقب، وكل واحد عنده اسبابه المقنعة بالنسبة له. يعني مثلا ما تلاقيش جمهور الاهلي يقول لك لا ده الوداد فرقة كبيرة، ده الوداد عنده اسامي كبيرة، ده عنده مفاتيح لعب كتيرة، ده اتظلم البطولة اللي فاتت، ده الحكم هيجاملهم، ده مفيش مبررات. هو شايف ان النادي الاهلي بس هيفوز بالبطوله وعنده الاسباب اللي تخليه او تقنعه انه النادي الاهلي يفوز بالبطوله. ويعني لو تابعنا الفترات الاخيره هتلاقوا انه كل الناس على السوشيال ميديا استطلاعات الراي الفتره الاخيره انه كل الناس كل واحد متاكد مليون في الميه ان فريقه هيفوز باللقب. مفيش حد في اي حته متخيل ان البطوله ممكن تبعد عنه السنه دي، علشان كده بطوله صعبه جدا، بطوله مهمه جدا. اربع فرق كبار جدا في افريقيا، النادي الاهلي عنده يمكن 20 لقب، الزمالك عنده 13 لقب، الرجاء والوداد 5 و8، فبالتالي فرق كبيره جدا وفرق مهمه جدا في افريقيا، فرق ليها باع طويل جدا، فرق عندها اجهزه فنيه واداريه على اعلى مستوى، فرق عندها جمهور كبير جدا. يمكن الحاجه الوحيده اللي مزعلاني في البطوله دي انه احنا مش هنستمتع بالجمهور، يعني جمهور الوداد، وانا بقول الوداد والرجاء قبل ما اقول الاهلي والزمالك، لانه في الاول وفي الاخر ان شاء الله تبقى بطوله عربيه تذهب لمن يستحق. طبعا بتمنى التوفيق للاهلي والزمالك وان هما الاثنين يوصلوا للمباراه النهائيه، لكن في الاول ولا في الاخر هي كره قدم، لا هي اول بطوله ولا هي اخر بطوله. النادي الاهلي ياما كسب بطولات، نادي الزمالك ياما كسب بطولات، وكذلك الحال بالنسبه للرجاء وبالنسبه للوداد. وزي ما بقول لحضراتكم هو على الشاشه جمهور الرجاء، يعني يا جماعه حاجه رائعه، والحقيقه تستمتع بشكل كبير جدا بجمهور الرجاء. انا شخصيا كنت اتمنى ان انا اشوف جمهور الرجاء المره دي في الملعب وهو بيلاعب الزمالك، وايضا كنت اتمنى ان انا اشوف جمهور الوداد في مباراته مع النادي الاهلي، والحقيقه اجواء اوروبيه. وعايز اقول لحضراتكم كمان ناس كتير جدا يعني بيحملوا جنسيات غير افريقيه وغير عربيه عايشين في دول كتير جدا في اوروبا وفي امريكا الشماليه والجنوبيه بيستنوا المباريات دي، لان مباراه الرجاء مع اي حد في افريقيا، مباراه الوداد مع اي حد في افريقيا، مباراه الاهلي والزمالك ايضا مع اي حد في افريقيا، المباريات المهمه المباريات المؤثره بتلاقي الجمهور زي ما حضراتكم شايفين على الشاشه كده بيحضر باعداد كبيره جدا. الاستاد بيبقى متقفل قبل المباراه بخمس ست ساعات، بيبتدوا الاحتفالات، وادي جمهور يعني الوداد لو عندنا فرصه ان احنا نسمع صوتهم حاجه رائعه جدا وحاجه عظيمه جدا واغاني حلوه جدا وتحفيز بشكل قوي جدا. لو تفتكروا كنا قبل كده في ملعب افريقيا اتكلمنا عن المباراه الشهيره، اعتقد كانت في الكاس، الرجاء والوداد كانت 4-3، كانت مباراه مهمه جدا، كانت في البطوله العربيه، كانت مباراه مهمه جدا، وعرضنا هنا في ملعب افريقيا شفنا شكل الجمهور كان ازاي رائع، وقد ايه ساعدوا فرقهم في ان هم يقدروا يعملوا مباراه جيده. هتقول لي هو الجمهور ممكن يساعد الفريق بشكل كبير جدا حتى لو الفريق فنياته قليله او عنده اصابات او عنده اي ظروف تمنعه من ان هو يفوز بالمباراه. يعني اعتقد كل المصريين بالاخص عارفين دور جمهور النادي الاهلي والزمالك مع فرقهم في البطولات الكبيره وفي الملاعب الكبيره، قد ايه جمهور مهم جدا، قد ايه الجمهور قوي جدا، قد ايه المباراه من غير جمهور بتفقد يعني كثير جدا من رونقها. وياما شفنا اقاويل كتير جدا على لسان العمالقه والرموز القاره الافريقيه لما كانوا بييجوا هنا مصر يلعبوا في استاد القاهره امام الاهلي او امام الزمالك او حتى امام منتخب مصر زي
بطوله الافريقيه سنه 2006. شفنا ديديه دروجبا وشفنا ايتو وشفنا نجوم كبار جدا قالوا انه الجمهور عامل سحر مع اللعيبه وليه مفعول قوي جدا مع اللعيبه، علشان كده دايما بيرجح كفه الاهلي او الزمالك او منتخب مصر، فبالتالي الجمهور مهم، الجمهور مهم جدا. حظنا ان يعني ان المباريات نصف النهائي ونهائي دوري ابطال افريقيا ما بين اكبر فرق في افريقيا واكتر فرق عندها جمهور، وجمهور واعي، جمهور مثقف، جمهور رائع جدا. متعصب لكنه متعصب على حب فريقه. كانوا بيقدموا حاجات ودخلات رائعه ما شفناهاش في افريقيا. مفيش احسن من الدخلات اللي بيعملها الرجاء والوداد والزمالك والاهلي. يعني مرارا وتكرارا زعلان ان انا مش هشوف الحاجات يعني الدخلات الرائعه في هذه المباريات او الاحتفاليات، لان انا بعتبرها احتفاليه، لانه نجاح. النجاح كده كده حصل في ظل الظروف الاستثنائيه اللي بتمر بها البلاد، اللي بتمر بها افريقيا في الوضع الحالي. هي نجاحات، الاهلي نجح والزمالك نجح، الرجاء نجح والوداد نجح، وصلوا يعني لشكل رائع جدا ووصلوا لدور مهم جدا. ويعني اديك يعني بتؤكد طول الوقت ان الكره العربيه لها الرياده في افريقيا، ان يوصل الاهلي والزمالك والرجاء والوداد ده اكبر دليل. خليني اقول لحضراتكم بعض الاخبار اللي خاصه بالزمالك. انه يعني النهارده فرجاني ساسي وصل المغرب. يعني فرجاني ساسي كنا طبعا سمعنا ان هو الفتره الاخيره كان في تونس، وسمعنا ان فرجاني اصيب بفيروس كورونا من خلال وسائل الاعلام المصريه، ولكن وسائل الاعلام التونسيه نفت هذا الخبر تماما. بن شرقي وساسي النهارده وصلوا للمغرب، وساسي في الوقت الحالي اللي انا بكلم حضراتكم فيه بيجري مسحه طبيه. بالمناسبه فريق الزمالك كله اجرى المسحه الطبيه، والحمد لله اطمنا على الزمالك. يعني سلبيه المسحه لجميع اعضاء الفريق، الجهاز الفني والجهاز الاداري والجهاز الطبي. وامام حضراتكم هو على الشاشه كواليس سفر بعثه فريق الزمالك من مطار القاهره الى المغرب. والحقيقه اللعيبه كلها مستعده، اللعيبه كلها عندها روح معنويه عاليه جدا. اللعيبه يعني عارفين اهميه البطوله، عارفين ان يعني المستشار مرتضى منصور قعد مع اللعيبه قبل ما يسافروا. امير مرتضى منصور عامل شغل مهم جدا، وهو زي ما بقول لحضراتكم على الشاشه امير اهو مع شيكابالا قائد الفريق. والزمالك مر بظروف صعبه الفتره الاخيره، يعني رحيل باتريس كارتيرون المدير الفني الفرنسي اللي رحل فيه ظروف صعبه جدا وفي ظروف غامضه جدا، واتكلمنا على كل التفاصيل هنا. يعني اثر بالسلب على الفريق، وشفنا يعني بعض النتائج المهتزه للزمالك في الدوري. ولكن كده كده خلاص الزمالك يعني اطمن على المركز الثاني في الدوري بشكل رسمي، والسنه الجايه ان شاء الله هيشارك في دوري الابطال الافريقي، ومستعد بقى يعني مستعد بشكل كبير جدا لان هو يلاعب الرجاء، لان الرجاء زي ما قلت فريق كبير وفريق مهم جدا وفريق عريق جدا. الزمالك منع اللعيبه من الخروج من الفندق علشان انتشار فيروس كورونا في المغرب. كلنا عارفين ان الفتره الاخيره الاعداد كبيره شويه في المغرب. ربنا يحفظ كل اللعيبه، الاهلي والمغرب، الاهلي والرجاء والوداد والزمالك، ربنا يحفظهم كلهم. فالزمالك خد اجراء يعني وقائي مهم جدا، ومنع اللعيبه من ان هم يخرجوا من الفندق خوفا من وباء كورونا المنتشر في المغرب. الرجاء كمان طرف اللي هيواجه الزمالك. خلينا نبارك له الاول، خلينا هنا من ملعب افريقيا نبارك للرجاء، الفريق اللي انا بحييه جدا. الف مبروك فوز الرجاء بالدوري المغربي. وطبعا كلنا يعني تابعنا في الجوله الاخيره صعوبه المباريات، الرجاء والوداد ونهضه بركان كان بعيد شويه لكنه كان منافس ايضا، كانوا بيلعبوا في نفس التوقيت. والحقيقه البطوله فضلت تروح وتيجي، يعني امام حضراتكم هي التهنئه للفريق الرجاء البيضاوي المغربي. والبطوله فضلت تروح وتيجي لحد الدقيقه 92 لحد ما احرز عبد الاله الحفيظي الهدف الثاني علشان يفوزوا على الجيش الملكي. زي ما بقول لحضراتكم في الدقيقه 92 البطوله راحت وجت في دقيقتين، يعني لحد الدقيقه 89 و90 ما كانش الرجاء البطل، الوداد كان هو البطل. لكن عبد الاله الحفيظي النجم اللي هو احرز الهدفين في هذه المباراه كان ليه راي اخر في ان هو كان ده صوت الاحتفالات. خلينا نسمع صوت الاحتفالات.
امامكم اهو يعني لعيبه الرجاء البيضاوي المغربي في الشارع مع الجمهور، بيحتفلوا مع الجمهور، واحتفال رائع جدا. زي ما بقول لحضراتكم يعني فيروس كورونا منتشر شويه في الفتره الاخيره، لكن اللعيبه بعد الفوز بالبطوله الرائعه والبطوله المهمه ولا حد لابس كمامه، والناس كلها نسيت الاصابه بالامراض. والاصابه بحب كره القدم يا جماعه حاجه كبيره جدا وحاجه عظيمه جدا. اللعيبه نزلوا مع الجمهور في الشارع، محدش خايف من اي حاجه في الدنيا غير ان هو يفوز بدوري او يفوز ببطوله. وزي ما بقول لكم بالذات فريق الرجاء البيضاوي المغربي السنه دي سنه استثنائيه بالنسبه له، لانه بينافس على بطوله الدوري المغربي وقدر ان هو يفوز بيها. الف مبروك لجمهور الرجاء والمجلس اداره الرجاء ولاعيبه الرجاء. الرجاء بينافس ايضا على البطوله العربيه، وايضا ينافس في البطوله الافريقيه. عملوا مساحات كورونا والحمد لله سلبيه ايضا تحاليل لفريق الرجاء. والحاجه المهمه والحاجه الرائعه جدا انه رئيس الاتحاد الدولي انفانتينيو هو كمان حرص على تهنئه الجامعه الملكيه المغربيه بفوز الرجاء البيضاوي المغربي بالدوري، وتمنى له التوفيق في بطوله افريقيا وفي البطوله العربيه وكل المباريات القادمه. الاهلي مع موسيماني. الاهلي نروح فاصل الاول قبل الاهلي. طيب يعني في بعض دلوقتي فاصل مفيش مشكله، نطلع فاصل قبل الاهلي ونرجع تاني نكمل كلامنا عن النادي الاهلي. النادي الاهلي فرض السريه على التدريبات بشكل كبير جدا، حاله حال الفرق الاربعه اللي وصلت للمغرب علشان يخوضوا مباريات نصف نهائي دوري الابطال الافريقي. موسيماني الحقيقه واحد من المدربين الافارقه اللي عمل حاجه تاريخيه بالنسبه له، واللي حقق حلم تاريخي بالنسبه له ان هو يدرب النادي الاهلي، لان الراجل ده في خلال 20 سنه فاتوا ما مرنش حد غير فريقين بس ومنتخب جنوب افريقيا. ده بيعكس قد ايه الراجل ناجح، قد ايه مستقر، قد ايه مجالس الادارات بتثق فيه، قد ايه الجمهور بيثق فيه. لما يجي له النادي الاهلي في هذا التوقيت ويتخلى عن فريق صن داونز اللي عامل معاه نتائج جيده جدا، واللي حصل معاه على نص بطولات الدوري في جنوب افريقيا، يعني عنده 10 هو كسب 5 بطولات، فبالتالي ان موسيماني يسيب صن داونز في هذه الفتره ويروح للنادي الاهلي بيعكس مدى قوه النادي الاهلي وعظمه النادي الاهلي في القاره الافريقيه. وشفنا طبعا وسائل الاعلام الجنوب افريقيه الفتره الاخيره، حتى رئيس جنوب افريقيا يعني بيتمنى التوفيق في اكتر من مناسبه لموسيماني، والحقيقه دي يعني لفته جديده. وموسيماني اول مره في تاريخ يعني مصر انه يجي لنا مدرب افريقي علشان يقود النادي الاهلي، احد اهم الاقطاب ان لم يكن هو الاهم في افريقيا. فبالتالي دي حاجه كبيره جدا وحاجه رائعه جدا. وامام حضراتكم على الشاشه يمكن كواليس سفر بعثه النادي الاهلي من القاهره الى المغرب، ودي يعني كابتن محمود الخطيب الاسطوره رئيس مجلس اداره النادي الاهلي، الاسطوره المهمه جدا، وادي اللعيبه السوليه والشيخ والشناوي كل اللعيبه جاهزه بشكل كبير جدا، واللعيبه مركزه. واضح ان التركيز يعني من المطار، من دخله المطار، التكشيره والتركيز والالتزام في الطياره، ولما يوصلوا نفس الحال برضو. يعني موسيماني فرض سريه قويه جدا على التدريبات، وكمان طلب من اللعيبه عدم استخدام كل وسائل التواصل الاجتماعي، يعني محدش يمسك موبايله، ما تدخلش بقى على السوشيال ميديا، على الابلكيشنز اللي احنا بنشوفها امام حضراتكم، هو الكواليس لحظه بلحظه خطوه بخطوه. يعني الكابتن محمود الخطيب ودي احمد فتحي، والحقيقه يعني زي ما بقول لحضراتكم واضح جدا علامات التركيز على بعثه النادي الاهلي. ودي ده طاقم الطياره كان بيحتفل بالنادي الاهلي بمناسبه طبعا فوز النادي الاهلي بالدوري. ويعني الاهلي يعني داخل على بطوله بالنسبه له هو كمان صعبه جدا، لانه يعني من 2012 2013 ما قدرش ان هو يفوز بالبطوله. قد ايه البطوله دي مهمه، قد ايه مهمه جدا لموسيماني، تحدي من نوع خاص جدا لموسيماني، تحدي من نوع خاص جدا لجمهور النادي الاهلي، تحدي من نوع خاص لمجلس الاداره اللي مطالب طول الوقت انه يثبت
ان هو الافضل، لانه هو ده قدرك لما تبقى رئيس مجلس اداره للنادي الاهلي او لعيب في النادي الاهلي، انك دايما بتنافس على البطولات، محدش بيقبل منك المركز الثاني، محدش بيعرف يشوفك وصيف، لازم يشوفك دايما بطل. وفكره ان انت تبقى بطل طول الوقت يعني بتتطلب منك مجهود زياده، بتتطلب منك تركيز زياده، بتتطلب منك تضحيات كبيره جدا وتضحيات مهمه جدا. علشان كده موسيماني في موقف لا يحسد عليه، موقف صعب جدا زي ما بقول لحضراتكم، برغم ان الراجل اللي امامكم على الشاشه ده موسيماني مرشح للفوز بجائزه افضل مدرب في جنوب افريقيا، لانه حصل على ثلاثيه مع سان داونز، الا ان الراجل ما عندوش وقت ان هو يفرح، ما عندوش وقت حتى ان هو يفكر في هذه الجائزه. هو مرشح يعني ومعاه مدربين تانيين، لكن هو الاقرب لانه هو قدر ان هو يفوز بالثلاثيه مع سان داونز، فهو الاقرب. لكن الراجل ما بيضحكش، الراجل حاسس بالمسؤوليه الصعبه الملقاه على يعني بيحمل قيادة نادي كبير جدا في افريقيا، عارف انه الخطيب طالب منه ايه، مجلس الاداره طالب منه ايه، الجمهور طالب مع سان داونز. خلاص يعني قبل القرعه زي ما كان موسيماني بيقولها بشكل في دعابه، يعني كان بيقول لهم يا جماعه قبل ما تقعدوا تعملوا القرعه انتوا بتحطوا سان داونز وتحطوا معاه الوداد، وبعد كده تعملوا القرعه. من كتر ما الراجل الخمس ست سنين اللي فاتوا سافر كتير جدا لل خليني كمان اقول لحضراتكم انه النادي الاهلي يعني جبنا لحضراتكم كواليس التمرين، كان استاءوا شويه لانه الملعب حوالين المنازل او البيوت السكنيه لجمهور الوداد، وجمهور الوداد حاول بشكل كبير جدا ان هو ينزل يصور التمرين بموبايلات، بيحاولوا يساعدوا الفريق باي شكل زي ما بقول لكم، بيحبوا الكوره وبيعشقوا الكوره. اهو يعني التمرين امام حضراتكم على الشاشه والدنيا مظلمه وتمرين سري جدا، لكن المنازل اللي حوالين الملعب دي الجمهور حاول اكتر من مره ان هم ينزلوا يصوروا حتى لو لقطه من التمرين، حتى لو خدوا اي حاجه علشان تساعد فريقهم من بره الملعب، وده بيعكس قد ايه الوداد يعني بيحب فريقه. لكن سيد عبد الحفيظ واداره الاهلي قدرت ان هي تحتوي الامر، وقدروا ان هم يحلوا المشكله، وقدروا ان هم يهيئوا الجو بشكل كبير جدا لبعثه النادي الاهلي علشان يقدروا يتمرنوا بشكل كويس جدا، علشان يقدروا يرتاحوا بشكل كويس جدا، علشان يقدموا حاجه كبيره في المباراه ويقدروا ان هم يفوزوا بالبطوله. الخبر اللي جاي خبر مهم جدا، بنتكلم كتير عن الاهلي وبنتكلم كتير عن الزمالك بالطبع، يعني هم يعني شغل الساعه وخلاص، مصر كلها والدنيا كلها مركزه في بطوله دوري ابطال افريقيا، لكن هناك فريق يعني مهم جدا وفريق كبير جدا وفريق اصبح عريق، عارف ان هو حديث العهد في الدوري لكنه نتائجه بتجبرك انك تحترمه، هو فريق بيراميدز المصري اللي هو كمان وصل المغرب علشان يلعب في نصف نهائي الكونفدراليه مع حوريه كوناكري الغيني، وادي امام حضراتكم على الشاشه ايضا كواليس سفر البعثه الى المغرب، ومركزين بشكل كويس جدا. يمكن فقدوا المركز الثاني في الدوري المصري، وامبارح يعني خسروا خرجوا من الجيش يعني كانوا بيلعبوا في الكاس وخرجوا امام طلائع الجيش، لكن في النهايه كل النتائج اللي انت تعتقد ان هي سلبيه هي مش سلبيه، لان هو الراجل ماشي كويس جدا في الدوري. السنه الجايه هيلعب ايضا الكونفدراليه، مركز ثالث هو جيد جدا بالنسبه له. امام حضراتكم هو السكواد بتاع الفريق اللي مسافر النهارده، طبعا مهدي سليمان والشناوي ومحمد حمدي وطارق طه وعلي جبر وعبد الله بكري واحمد ايمن منصور طبعا، ومحمد عطوه طبعا، ودودو الجباس ورجب بكار وعمر جابر واحمد توفيق وجون انتوي وايريك تراوري وابراهيم عادل وعبد الله السعيد طبعا النجم الكبير، واسلام عيسى وابراهيم حسن ومحمد فاروق ومحمد فتحي ومحمود حماده ودونجا، يعني الفرقه كامله الحمد لله ما فيش اي اصابات، الامور كلها ماشيه بشكل كويس جدا، الناس بيستعدوا بشكل كويس جدا ان هم يقدروا يقدموا مباراه كويسه جدا مع فريق حوريه كوناكري العنيد جدا، واللي عنده اصابه ل9 لاعبين من حوريه كوناكري بكورونا، فبالتالي هنلاقي غيابات وده يسهل المسؤوليه او المهمه شويه على بيراميدز. خليني اخد فاصل وارجع لحضراتكم علشان نتكلم عن كل التفاصيل بقى بالتفصيل، نتكلم عن التشكيل ونتكلم على طرق اللعب، يعني التشكيل بتاع الرجاء والوداد والاهلي والرجاء، ونتكلم على كل التفاصيل مع محمد جمال الناقد الرياضي. يعني هتستمتعوا بعد الفاصل، استنونا.